الا السياحة الجنسيه. وللاسف اكادير اشتهرت بالسياحة الجنسية خلال هاد ال5 سنين الاخيرة ولا 6 سنين الاخيره. شي حوايج اللي ما عمرنا كنا كنشوفوهم ولاو عندنا في مدينة اكادير. وخير دليل على ذلك هو في هاد ال4 سنين ولا هاد ال5 سنين الاخيرة العدد ديال الكباريات اللي تحلوا. يعني السياحة الجنسية عندها ايام جميلة قدامها. عدد من الكباريهات اللي فيهم شي وحدين مختصين غير الخليجيين. كتعرفوا كاين شي كباريات اللي ممنوع رجل المغربي يدخلهم، ممنوع البنت يمكن اللي عندها فوق 26 عام تدخل. كيدخلوا فيهم القاصرات وفيهم بعض البنات اللي عندهم مواصفات خاصة اللي كتدخل هاد الكباريات، بحال السلع اللي جايبينهم الخليجيين. مع احترامي للخليجيين، ولكن باش يجيو من دولهم باش اللي يحيدوا يديروا الكبت ديالهم عندنا هنا في المدينه.